What's up l'équipe، اروحوا تشوفوا كيفاش ديكوريت شومبرتي غير بالصرف برك، غير بالصرف. تبعوا معايا خاوتي. اول حاجة رحت نشري فلة اللي راح نخدم به، جبت 12 متر. Bon خاوتي ننصحكم بعفسه، سيو اللات ثما parce que كاين اللي ما يمشيش les couleurs. روحوا direct لموقع العامل. كيما راكم تشوفوا ما عنديش بزاف ملي خدمتو عاودتو، تما بقى لي هذا الحيط وهذيك خاوتي ملي يصب المطر يصرى لها هكذا، بقات باشعه في الشومبرا. تما راح ندير لها هذيك السحابة باش au moins تولي تبان شومبرا كي الناس. لا هنا بديت نوجد في الصوالح اللي راح نخدم بيهم وتبعوا خاوتي. وباش direct في العملية بديت نركب هنا، presque راني قريب نكمل، تما اختصرت لكم باش ما يجيش الفيديو طويل. كيما راكم تشوفوا خاوتي، تبعوا معايا النتيجة كيفاش خرج في la fin. بعد عناء طويل راني لصقته كامل. روحوا للمرحلة الأسهل، نبداو نركبو في السحاب تاعنا. Bon هنا خوتي جبت اختي تعاوني، عنديكم راح تصدعني بالصوت تاعها، ربي سكتي ولا. انا في المراحل الاخيرة، c'est bon راني قريب نكمل لهنا. وشوفوا ال résultat، الله يبارك، شو كيف خرجت ما شاء الله. انا ما بقى نقول لكم خلاص الفيديو تاعنا، نخليكم مع لقطات كيفاش جات. ما تنسوناش ال like و abonnez وخاوتنا، طلعوا لنا ال compte راه جديد و peace.